عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نحكيو على ISEC اللي هي l'association internationale des étudiants en sciences économiques et commerciales. كما نعرفو الناس الكل ISEC est une organisation internationale apolitique, indépendante et à but non lucratif. Elle est entièrement gérée par des étudiants où elle fait partie du comité permanent de l'UNESCO. Alors, depuis 2009, نجم نقولوا انه ISEC devient une plateforme globale اللي تخلي الشباب يكتشفوا القدرات نتاعهم ويديفلوبيو البوتنسيال نتاعهم de leadership. باش نرجعوا شويه على التسميه. à l'origine ISEC signifiait Association internationale des étudiants en sciences économiques et commerciales. كانت قبل تستقبل كان العباد اللي في الدومين هذا، مي depuis معناها نجم نقولوا l'association ولات معناها ouverte à tous les cursus, mais juste c'est le sigle qui est resté le même pour des raisons de principe. السياج international نتاعها موجود في روتردام في البيبا. نجم نقولوا en 2016 ISEC عندها أكثر من 70,000 ممبر أكتيف في 126 بلاد répartis في أكثر من 2400 université. نجم نقولوا إنه ISEC كل عام réalise أكثر من 12,000 échanges. L'association compte aussi أكثر من 5000 organisations partenaires, que ce soit des organisations non gouvernementales, des startups, des sociétés, etc. Elle a aussi un réseau alumni qui dépasse مليون عبد. Alors, باش نشوفوا voilà باش نرجع بكم شوية للتاريخ. ISEC بدات plutôt elle a été fondée en 1948. c'est presque مش معناها البريود اللي الحرب العالمية الثانية موجودة. C'était juste معناها le but était de développer des relations amicales entre les pays membres اللي باش نسميوهم. العلاقات كانت وقتها متوترة. العباد معناها فدوا من الحرب، قالوا يزي نحبوا نشوفوا حل. donc ils ont pensé à un mouvement باش يبدا من عند الشباب وللشباب. alors les membres fondateurs نتاع ISEC étaient respectivement من بلجيك، فرنسا، دنمارك، فنلندا، النرويج، السويد ولي بيبا. في 2017 نجم نقولوا انه ISEC تنشط في اكثر من 125 بلاد. باش نعطيكم من لي سيليبر الومناي نتاع ISEC نجم نسميو كوفي عنان اللي كان سكرتير جنرال تاع لي ناسيون جوني سيمفوني. فما روبير كينيدي اللي هو البروكورور جنرال نتاع لي زيتازوني ومن بعد ولا سيناتور نتاع نيويورك. فما بيل كلينتون اللي كان بريزيدون نتاع لي زيتازوني من عام 1993 ل 2001. نجم نقولكم انه برشا عباد معروفين عليها نقدر نسميكم لهنا الغدوة وما نكملش. باش تعرفوا انه الريزو هذايا ou plutôt l'association هذه راهي عندها un histoire في l'échange وتقعد معناها un représentant du pouvoir estudiantin في العالم الكل. مانيش باش نحكي لكم اكثر ديتاي، باش نخليكم نتوما تكتشفوا وحدكم شنو هي ISEC à travers l'histoire من عام 1948 حتى كشي توا. دونك تنجموا تلقاو لي زانفورماسيون كل على ISEC هوب والا على اي ريفيرونس sur internet، منها des ex معناها ممبر كيما نقولوا لي زالومناي والا حتى دي ممبر اللي توا enrolled في many local committees. alors كي دي ISEC دي ايشانج، وحنا هوني اليوم باش نعملوا بتيت فيديو هدايا باش نفسروا فيها ليشانج à travers ISEC.
Alors, on a la plateforme qui m'a plateforme globale depuis 2008 اللي هي isec.org. Qui نقولوا isec نقولوا 3 types de produits في l'échange. فما الجلوبال فولنتير اللي هما لي ستاج humanitaires كيما نشوفوا durée نتاعهم من 6 حتى في 12 سيمين باش تكون انك تخرج في مع opportunité في global volunteer مع ISEC باش تكون تخدم في وسط organisation non gouvernementale. فما لي ستاج بروفيسيونيل اللي هي الدوزيام فولي معناها البروميير فولي هو لي ستاج هومانيتير وفي الدوزيام فولي لي ستاج بلوتو لي بروغرام ديشانج و لي اوبورتونيتي بروفيسيونيل نلقاو الجلوبال تالنت و جلوبال انتربرونور. الوغ الجلوبال تالنت كيما تشوفوا الفرق ما بين الجلوبال تالنت و جلوبال انتربرونور هي دوري. الجلوبال تالنت اطول هوني لورغانيزاسيون اللي باش تنشط فيها اون سوسيتي. بالنسبه للجلوبال انتربرونور باش تكون تعدي في لوبورتونيتي نتاعك في وسط ستارت اب. الوغ بالنسبه للجلوبال فولنتير والجلوبال انتربرونور the accommodation is covered and provided. معناها السكن على اللوكال اللي انت ماشيلو. فما دي لوكو معناها باش تهاد منهم يوفروا زاده ماكله. فما 1 meal 2 meals 3 meals per day انت واللوكال ainsi que l'intégration ou la participation في كل activité ISEC نتاع اللوكال اللي انت ماشيلو. بالنسبه للجلوبال تالنت هذايا لي زوبورتونيتي جينيرالمون توانسه اللي عندهم دي ستاج بي اف يمشيو والا اللي ما ديبلومي les personnes qui sont fraîchement diplômées ils choisissent le global talent comme produit. alors باش نشوفوا كيفاش تصير الحكايه. اول حاجه لازم on commence par créer un compte. bien sûr احنا هوني comme si ما عندناش compte باش نعملوا هوني sign up. هوني comme si انا ما عنديش compte alors نحطوا bon انا عندي compte donc هوني باش يقول لي راهو email already signed up mais bon je vais mettre un autre compte plutôt سامحوني une autre adresse. هوني نختار المود باس نتاعي وهوني باش نحط النيميرو تليفون نتاعي. هوني البلاد هوني باش يجيك يقولك تختار الفاك نتاعك. انا باغ اكزومبل باش نختار انسات و ريفيرال كو سو سوا لانفورماسيون من جاتك من عند صاحبك من عند فيسبوك من لي ريزو سوسيو كيما تشوفوا من سيرش انجين معناها موتور دو ريشيرش ايتترا والا اذر اذا كان تلقاو حاجه مش موجوده لك الكل كيما تشوفوا تنجموا تعملوا معناها انسكريبسيون ا ترافير فيسبوك والا لينكدين. كيما قبيله حكيت على النومبر نتاع ليشانج في العام توا وصلنا ل 22871 étudiants اللي déjà qui sont partis pour des opportunités d'échange. alors نعملوا get started. نستناو شويه connexion. كيما نشوفوا جوست كونيكسيون شويه مزيانه عندي. alors عملت البروفيل نتاعي plutôt je me suis inscrite. ندخل على البروفيل نتاعي اللي bien évidemment لازمني je remplis les sections الكل اللي فيه les langues que je parle, les compétences اللي عندي, les expériences académiques, les expériences professionnelles اللي عندي bien sûr. et هوني نحط CV نتاعي en version anglaise
et en PDF. هوني نجم نلقى l'applications نتاعي. هوني puisque c'est un nouveau compte donc ما فماش حتى sinon من بعد نوريكم كيفاش تبدأ. favori إذا كان تعجبني opportunité ننزل عليها et tout و préférence. باهي باش نهزكم شوية كيفاش تشوفوا les opportunités. alors نمشيو commencer. هوني باش يسألني على انه type de produit نحب. par exemple global entrepreneur. هوني تنجموا تلقاو لي ديتاي الكل على الجلوبال انتربرونور. فما حتى لي زوبورتونيتي ان فيديت اللي طالعين. نمشي voir plus d'opportunités. باش نلقى لي زوبورتونيتي في العالم الكل. انا باغ اكزومبل باش نختار هوني نعرفش انا في لوروب. هوني نختار الوقت وقتاش في الصيف في الشتاء خاطر لي زوبورتونيتي ما عندهمش وقت معين. معناها tout au long de l'année تلقى تدخل البلاتفورم تاعنا تلقى دي زوبورتونيتي. هوني بيان سور برودوي اذا كان تحب تبدل البرودوي ولا تشوف الكل. باغ اكزومبل هذيا عجبتني انا جي ان بروفيل دو ماركتر ونحب جو بوستول ندخل عليها. نستنى شويه je m'excuse juste connexion تاعي ماهيش طياره. alors هذايا grosso modo l'échange ولا الاكسشينج معناها opportunities through ISEC. حاولت باش نفهمكم معناها لي ديتاي اللي بريسك يتعدى بهم اي عبد. il faut pas être معناها nécessairement عبد اللي عندك un background كيما نقولوا très professionnel. non c'est pas ça. il faut toujours essayer. صحيح برشا عباد يشكاو يقولوا ايساك وراني ماني جي بوستولي plusieurs fois وشي ما قبلونيش. ne perdez jamais l'espoir. راهو ديما فما بلاصه ليك في ايساك. حط في مخك ان انت راك هوني باش تتعلم باش تعيش اكسبيريونس. انا نحكي لكم منطلق انه انا بدي خرجت في اوبورتونيتي ومشيت حتى فالنتير معناها فهمت. راهو le fait انك tu as pris l'initiative ou c'est bon le premier pas انك باش تلوج على l'opportunité à travers ISEC هذاك معناها سي هذاك شانجمون الاول اللي تنجم تعملو. زيدا on ne soit pas très exigeant خاطر راهو مش ديما لي زوبورتونيتي اللي تحب عليهم انت في اكس طون موجودين. راه فما عباد فما دي زيكيب يعطيهم الصحه في العالم الكل قاعدين يخدموا كل نهار باش يهبطوا اوبورتونيتي اللي حسب معناها الحاجات اللي يحبهم الكليون تاعنا اللي هو انت بلغتنا احنا نعيطوا له الكاستمر. معناها راهو كي نقولوا ايشانج مش كان موجود في الاوروب. لو حتى احنا بينات بعضنا الجزائر المروك مصر لافريك سوبساهاريان لازي معناها راهو في العالم الكل تنجم تمشي ما تحطش ديستيناسيون واحده. راهو وين باش تمشي باش تلقى عالم جديد باش تلقى عباد جدد باش تعلم عباد معناها كيما نقولوها احنا في لو موند نتاعنا في ايساك اللي هو الموند نتاعكم زاده باسكو نوف les portes à tout le monde. sharing is caring. Voilà, j'espère bien انه ما طولتش عليكم. حاولت نعمل فيديو هذايا على خاطر باش عباد راه فيهم يحبوا معناها يشوفوا شنو هي ايساك يحبوا يقربوا اكثر ما عندهمش فكره واضحه. حاولت نوضح الحاجات اللي بيهم فايده. en tout cas كان فما عندكم كيستيون ولا تحبوا تسالوني vous me connaissez très bien معناها حتى اللي ما يعرفنيش مرحبا بيه. تنجموا تسالوني على الفيسبوك ولا هذه شانيل يوتيوب شانل نتاعي. مرحبا بالناس الكل ونشجعكم ياسر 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 باش تخرجوا في بروغرام ديجونج اترافير ايساك.
ومرحبا بالناس الكل.